الفائز الأول في بطولة كرة اليد في متوسطة الصحابي هاشم المنقالي. يتفضل السيد مدير المتوسطة بتسليم كأس البطولة أستاذ حسين. موفق حبيبي، موفقين. نشوفكم لاعبين ان شاء الله على مستوى عالي، موفقين، وان شاء الله يستمر استاذ حسين برعاية البطولات. ونشكر الاستاذ خضر الشكر الجزيل على الدور اللي قام به هاي السنة هو استاذ زيد في اعداد بطوله كره القدم وايضا بطوله كره اليد. اتمنى من هاي الوجوه الطيبة ان تكون مثل ما هم ابطال بالرياضة، ابطال بالمستوى العلمي والاخلاقي، يكون البركة ان شاء الله. اذا تحافظون على مستواكم ان شاء الله استاذ حسين والمدرسين ما يقصرون وياكم. تحياتنا للاهل.